كاين 24 فرق كيمشيو بحالو. حنا النهارده ممانحة داكو ابخي دي لا كاتريم ايكيب افريكان اللي غنلعب في الفينال داكو. كاين لو كامرون 90 السنغال غانا دابا نتوما وكنقول كيفاش الله كنا خمسة فرق يدينا خمسة خمسة واختارنا حنا اخترنا حنا باش حنا نطلعو راية ديال المغرب وديال افريقيا اللي كنفرحو كنفرحو مجموعين كاين العائلة ديالنا كاملين جاو اليوم اون افين فامي اللي مزيانة علاش ما غاديش يقدرو يربحونا هادو فاس حنا مجموعين دري جو با تخو دري جو با تخو دري نبقى غير جوسكو لا مجيناش حتى اليوم باش نروحو نقولو كود بيغ ايدي هادشي كلشي كتستاف تخدم كود بيغ ايدي لي بتي ديتاي هاكا دري خرجتو لمالي خرجتو لمالي في الشارع واش تيبان ليك ساكن كيدعو معانا لي بتيت فيي لي زونفون كيحلمو دابا يلبسو تونيو ديالكم اتريو اليوم ستار ولا تل تخوا ستار على اربع ستار كيجيو من المغرب يشجعوكم واش تجيو البرتغاليين بحالا واش تجيو البرتغاليين بحالا كبير اون فاطو لي فيلان اون فاطو فيلان اوكي Il est allé le chercher, ce contre favorable. Oui. Le centre d'Ati Atala pour aller chercher Enesri. Enesri qui s'envole. Enesri qui se souvient la tête. Le Maroc qui s'envole avec son avant-centre. Maroc 1, Portugal 0. En quart de finale de la Coupe du Monde. Surface. Ça ne sera pas récupéré par les Portugais. C'est monumental, c'est extraordinaire. Le Portugal était sans doute le favori pour la suite de la compétition, sauf que les Marocains étaient là pour dire non, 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 c'est nous qui irons dans le dernier carré. Jamais une formation africaine n'était allée en demi-finale. Ils ont sorti la Belgique, ils ont fait mieux que les Croates, ils ont sorti l'Espagne, et là c'est le Portugal de Cristiano Ronaldo. Sensationnel!